هذا اللون عليك يجنن، يشبه لون عيونك. نظرات العالم ما تطمن، احذر لا يحسدونك. هذا اللون عليك يجنن، يشبه لون عيونك. نظرات العالم ما رايحين بحفلة كاظم الساهر، وخليكم ويانا، راح اسوي لكم فيديو حلو ان شاء الله يعجبكم. رايحين اني واختي وراح نشوف اصدقاء وصديقات هناك ان شاء الله، فخليكم ويانا. أولهم اتقدم واعلن، اولهم مجنونة. هذا اللون عليك يجنن، يشبه لون عيونك. نظرات العالم ما تطمن، احذر لا يحسدونك. هذا اللون عليك يجنن، يشبه لون عيونك. نظرات العالم ما تطمن، احذر لا يحسدونك. يسلم هالطول وهالنظرة وهالجسم الناس. فد شي طبيعي. وهسه رايحين للبروفات وياهم. أولهم مجنونة. هذا اللون عليك يجنن، يشبه لون عيونك. نظرات العالم ما تطمن، احذر لا يحسدونك. هذا اللون عليك يجنن. تحضيرات حفلة كاظم الساهر. كلمة قبل حفلة كاظم الساهر. أنا كلش مرتاحة لأنه شفناه قبل يدخل القاعة. هسه راح نصعد حفلة كاظم وبيبو الحلوة وغدو. هذا المحترم. غادة المحترة. خاينة هايدي. الخاينة هايدي. خاينة هايدي. تحبون توجهوا لي كلمة؟ أنا أي كلمة ما حاليا محترق قلبي. موناليزا، ميزة بوجهك انت الاجمل من يحملها الميزة. احسن رسامين العالم يتمنوا يرسمونا. هذا اللون عليك. طبعا منتظرين كاظم يجي، بس احنا قاعدين بالقاعة. الأجواء كلش حلوة. الناس كلش مرتبة، هذا أهم شيء طبعا. ال concert الدنمارك مالكم هاي كلش حلو. Perfect. أراضي القلوب تزعل شفايفها، سأل عيون لو لمست كفها. أراضي القلوب تزعل شفايفها، سأل عيون لو لمست كفها. انا عبالي واحد اجنبي قاعد قبالي. الاستاذ جعفر الخفاف من احسن الملحنين العراقيين، وانا شخصيا غنيت اغنيه من الحانه جميله جدا اللي هي خليني ساكت لا تحكي. نسألك ايش تطلب غالي؟ طبعا يا بيتي وسريري ووسادة رأسي. نفسي أقواها، تمحو كل هموم حياتي، لو بس يا جبيني اسمعها مني. يا أحلى امرأة، لو صمت قلبي يسمع. أمنيني يا أحلى امرأة، لو صمتت قلبي يسمعها. يعني يوميا عندنا سفرة وحفلة، فاليوم أنا واصل لكم فعلا منهك، بس أحاول بأي طريقة نسويها من أجمل الليالي. وبعدين أنا بعدين والله افتهمت، مجهزين معلش. أنا الكلام طبعا دائما أتكلم مع أمي إن إحنا كنا تقريبا نفس الحالة، عايشين اللي بعيد عن أحباب، اللي بعيد عن بيت، اللي بعيد عن صديقة، عن حبيبته. الحبيبة هي الوطن بالنسبة لي. راح أحكي حاجة واحدة، إنه لو دائما جواي وأنا بالغربة أحس إنه أنا متغرب وغريب وحزين، الكآبة حتنتصر علي وتكسرني. بس أنا أحكي كلام إنه لو الأرض اللي تعطيني من خيرها وين ما تكون في العالم كله، الكرة الأرضية، هذه أرضي. لازم مثل ما آخذ أعطي، وبنفس الوقت أخلي إحساسي يكون سعيد، وأقدر أبدع، وأقدر أكون أشارك وأساهم في بناء أي وطن كان أدخله. سامحوني أتكلم هذا الكلام، لأن يعني الشباب فيهم الحزن، وشباب فيهم الفرح، وشباب ما شاء الله عنده القدرة يبدع. فبس هاي رسالة للشباب، إنه أنتم فعلا رفعت راس وين ما تروحوا. نصفق الفرقة العراقية بقيادة الأستاذ حسن. يسعدني. ويسعدني أن أمزق نفسي لأجلك وإيتها الغالية. خيروني ولو خيروني لكررت الحب كل مرة على صدرك والمشاعر لسه بتريدك لسه بتريدك. أنا مو بس بحبك، أنا الآخر نفس بيك أبقى أحبك وبجنون أخذي قلبي فداء عمرك وأنا خليه على صدرك. قولي أحبك. قولي أحبك كي تصير أصابعي ذهبا وتصبح. ونتمنى من صدق تصير بعد هيجي مهرجانات تشوف العالم وتشوف اوروبا انه العرب مو هم الناس الهمجيين اللي ما يعرفوا شيء بالدنيا، بالعكس احنا اهل الفن والحضاره والحب والسلام. رغم اللي قاعد يصير ببلادنا، رغم الاشياء المو حلوه، الاشياء البشعه اللي دا يحاولون يخلون صورتنا تكون ابد مو حلوه عند العالم. فاتمنى من كل قلبي لاي متعهد يسمعني، جيبوا فنانين، جيبوا مسرحيين، وخلونا نحيي بلدنا حتى وان كنا احنا بعيدين عنه. اتمنى هذا الفيديو كان حلو واستمتعتوا به رغم مو هواية، بس حاولنا انه نسوي فيديو يبقى طول العمر. وغادة قاعدة تهز براسها بس لانه ما تعرف شو تقول من الفرحة. فشكرا لكم. هسه احنا بطريقنا راجعين للسويد.